ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم ما بعد، أيها الأحبة، حياكم الله في المجلس الثالث من مجالس باب القياس. وقبل أن ندخل في موضوع درس اليوم أحب أن أنبه على تنبيهات. التنبيه الأول، جزاك الله خير، كتب الله أجرك، طيب كويس. في درس أمس تحدثنا عن شروط أركان القياس، وهي 4: الأصل، الفرع، العلة، الحكم. ثم تحدثنا عن شروط الأصل وشروط الفرع وشروط العلة. ثم تركت لكم مسألة في باب المعدول به عن سنن القياس، وهو حديث المصرح. فهل حديث المصرح من باب القياس أم من باب المعدول به عن سنن القياس؟ يعني ما يصلح يقاس عليه أم يصلح يقاس عليه؟ وقلت لكم ادرسوا هذه المسألة وأعطونا ماذا وصلتم له، نريد أن نسمع. أيوة شيخ، ها؟ إيه؟ يقول هذا من باب القياس. أنا أوضح فكرته واسمع من غيره. يقول حديث أبي هريرة: لا تصر الإبل والغنم، فمن ابتاعها فهو بخير النظرين، إن شاء أمسكها فإن رضيها أمسكها، وإلا ردها وصاعا من تمر. فلماذا صاعا من تمر؟ لماذا لا يرد لبن؟ فالشيخ يقول هذا من باب القياس، هذا قياس، فيجوز قياس شيء آخر غير التمر على التمر. فيجوز قياس ماذا؟ مثلا قياس الزبيب، فيجوز قياس الزبيب صاعا من زبيب مثلا على، ويرى أن من باب القياس. أحد يرى أنها من المعدول به عن سنن القياس. إذن فيه فكرة الآن أو موضوع يقول أن المصرح من باب القياس، وهذا هو الأوجه والأقوى. في قول ثاني يقول أنها من باب المعدول به عن سنن القياس. أحد يقول هذا القول؟ أيوة شيخ، ها؟ الحنفية إيش؟ أيوة، طيب ليش؟ الأصل في الشريعة أن الذي له مثل يرد بمثله، فاللبن له مثل رده بمثله، فإن لم يكن له مثل فرده بقيمته. وهنا لا رده بقيمته ولا رده بمثله، قال صاع من تمر. فقد تحلب هذه البقرة أو هذه الناقة أو الشاة، قد تحلب قليلا من اللبن لا يوازي الصاع، وقد تحلب كثيرا من اللبن لا يوازي الصاع، فدل على أن فيه اختلاف، وأن القضية قضية تعبدية. فالقاعدة تقول ضمان المثليات بالمثل، وضمان القيميات بالإيش؟ بالقيمة. فكيف تقول هنا أن هذا من المثليات؟ ليس من المثليات. من القيميات؟ ليس من القيميات. وهذا قول وجيه أيضا، فيكون من المعدول به عن سنن القياس فلا يقاس. نعم يا شيخ، ها؟ في الصيد ماشي على القياس. الصيد جزاء الصيد في المحرم أو في الحرم ماشي على سنن القياس بالضبط. نعم، لكن احنا الآن خلونا في المصرح. النبي صلى الله عليه وسلم يقول وصاعا من تمر. قد يكون اللبن أقل من الصاع، قد يكون أكثر من الصاع، قد يكون أغلى من الصاع، وقد يكون أرخص من الصاع، ومع ذلك النبي صلى الله عليه وسلم حدد الصاع. على كل حال، إن كان الإنسان يرتاح لنا من باب القياس، لكن لماذا النبي صلى الله عليه وسلم حدده بالصاع من تمر ولم يحدده بالمثلي والقيمي؟ لأجل قطع النزاع والمشاجرة بين البائع والمشتري.
فالمشتري سيقول اللبن الذي وجدته في بقرتك أو ناقتك قليل، والبائع سيقول بل وجدت كثيرا واستفدت منها كثيرا. وهنا يحصل النزاع وتحصل المشاجرة، ونحتاج إلى البينة، والبينة غير موجودة، ونحتاج إلى اليمين. لكن الحل هو قطع ذلك كله بتحديد محدد جدا، وهو صاع من تمر. فلذلك وهذه طريقة يستخدمها القضاة، لا بد أن يستخدموها. العامة لا يعرفون المقاييس، فلا بد أنك تقطعها بشيء، برقم معين، بحد معين. والله أي شيء. بعض الشافعية والمالكية قياسا في هذا الحديث بأن الذي يرد القوت وقاسوه على زكاة يجوز القياس بالزبيب والبر والشعير وغيره. جزاك الله خير، أحسنت. طيب، وصلنا إلى مسالك العلة. نعم يا شيخ. صاع من طعام فيه نوع إجمال. أنا ما أعرف الرواية صاع من طعام، جديدة علي، لكن على اعتبار صحتها خلاص. وصاع من طعام، ثم جاء فعينه بالتمر، فيكون نوع من أنواع ليش؟ التوضيح والتبيين لذلك المجمل. مع رواية البخاري ومسلم التمر. فإذا وجدت رواية أخرى فيبقى أن الروايات الصحيحة هي المقدمة، ولو لم نقدم فيكون نوع من أنواع التوضيح والتخصيص. المخرج متحد، مخرج أبو هريرة، كيف تسوي؟ لم يروي الحديث إلا أبو هريرة، فالمخرج واحد، والنبي صلى الله عليه وسلم قال كلمة واحدة. فإما نرجح، وإن رجحنا فسنرجح التمر، وإن لم نرجح فيكون هذا من باب التبيين، فيكون هذا أجمل وهذا بين. صعب، لكن من غير التمر يقاس عليه، يقاس عليه. ايه نعم، قياس ما عنده شيء. ها؟ ايوه اسمعك. الحديث ذكر الإبل والغنم، يمكن أن نقيس على البقر. اي نعم، نقيس عليه البقر، فالقياس صحيح في هذه المسألة. طيب، مسالك العلة صفحة 7. الآن نتكلم في منتصف صفحة 7. الفكرة هي التالي: عندي أصل، الأصل يحتاج إلى دليل وحكم، وعندي فرع، الفرع يحتاج إلى حكم فقط، والدليل هو عملنا أصلا، هو فعل المجتهد خلاص، والحكم تابع للأصل والفرع فلا نناقشه. وعندي العلة، لكن العلة هذه تحتاج إلى دليل. إذن أصبح عندي أمران: الأصل والعلة لا بد من الدليل، وبقى الفرع. الفرع يشترط فيه الدليل؟ لا، لأن أصلا العملية التي نقوم بها لأجل إثبات الدليل. إذن نقول عندنا أصل ويحتاج إلى دليل، وعلة وتحتاج إلى دليل تثبت فيه أن هذه العلة دليلها كذا. لأننا لو سكتنا وقلنا العلة بدون دليل سنفتح الباب على مصراعيه لمن أراد أن يبتدع في دين الله ما يشاء. لكننا لابد أن نضبطه بعلة. فإذا قال علة الخمر الإسكار قلنا ما دليلك، وإذا قال علة البر في الربا الكيل أو الطعم أو القوت فنقول له ما دليلك، وهكذا. فلا بد من حصول معرفة الدليل. هذا الدليل اسمه مسالك العلة. خلاص، وضحت الفكرة؟ إذن أعيد آخر مرة: الأصل لا بد له من دليل ثم نصدر له حكم. الفرع لا بد له من حكم، لأن الدليل هو العملية التي يعملها فكان له دليل. بقيت العلة. العلة لا بد لها من دليل، والأدلة في العلة قسمان: أدلة نقلية موجودة في النصوص، أو أدلة عقلية. والعقلية ذكرت 3 فقط: ذكرت الاستقراء، وذكرت السبر والتقسيم،
وذكرت المناسبة والإخالة والدوران، الباقي سيكون لها نقاش آخر. بينما العلة الموجودة النقلية أو المنصوص عليها موجودة في النص، هذه اسمها العلة النقلية، تمر 4 مراحل. المرحلة الأولى النص الصريح 100% أنها علة، هذا أقوى شيء. يأتي بعده الظاهر، يأتي بعده الإيماء والتنبيه. إذن صار عندي كم؟ 3 أو 4؟ لا 3 أو 4. نعم، الإجماع، نسيت الإجماع. أولا الإجماع، ثم تحت الإجماع يأتي النص، ثم الظاهر، ثم الإيماء والتنبيه. طيب، أقوى شيء الإجماع. فإذا أجمع العلماء على أن هذه العلة هي علة ذلك الأصل أو ذلك النص، ففي هذه الحالة يكفي هذا الإجماع ومريح، ترتاح نفسيا، تقول الحمد لله. العلة إذا سألتك ما دليلك على علتك قلت أنت الإجماع، فالحمد لله. ما وجدت إجماع تذهب إلى النص. فهل في النص علة؟ نعم، وصريح. بعضهم يسميه النص وبعضهم يسميه الصريح. طيب، ما وجدت تنتقل المرحلة الثالثة الظاهر، ما وجدت تنتقل المرحلة الرابعة الإيماء والتنبيه، وهذا الإيماء والتنبيه واسع جدا. فنبدأ بالدليل الأول من الأدلة النقلية. إذن تصوروا معي، نقلية عقلية. النقلية 4 والعقلية 3. فنبدأ بالنقلية الإجماع. يمكن أن تعملوا لها تشجير في ظهر الصفحة، مسالك العلة نقلية وعقلية. تذكرون النقلية تحتها 4 أيضا بالتشجير، والعقلية 3. نعم يا شيخ. ها، أدخلوا مع النص مجازا عشان ما تكثر تفريعات. يكون عندك الإجماع، هذا 1 في التشجير، 2 النص الصريح، 3 الظاهر، 4 الإيماء والتنبيه. انتهينا. نأتي إلى شجر لي أيضا العقلية، اجعلها أيضا 3. تريد أرسم على السبورة؟ واضحة؟ طيب، الأدلة العقلية 3: السبر والتقسيم، المناسبة والإخالة، الدوران. نبدأ الآن ندرس أرسمها. أبشر. مسالك العلة تنقسم إلى نقلية وعقلية. النقلية تنقسم إلى 4 أقسام: إجماع، نص صريح، ظاهر، إيماء وتنبيه. العقلية قسمناها إلى 3 أقسام، ولا هي أكثر من كذا: السبر والتقسيم، المناسبة، الدوران. القريبون يمكن يرون هذه الرسمة. نبدأ الآن نأخذها واحدة واحدة، ال7 هذه. فنبدأ بالأدلة النقلية، وأولها الإجماع. مثاله الإجماع على كون وصف الصغر علة في ولاية المال. الولاية على المال من الرجل الكبير على أموال الصغار، هذه الولاية
سبب علتها الصغر. لماذا؟ حفاظا على مال من؟ الصغير. فإنه علة بالإجماع، فيقاس عليه ماذا؟ النكاح. الأصل ما هو؟ المال، والفرع النكاح، والعلة الصغر. اكتبوا عندها دليلها الإجماع، دليلها الإجماع، لأجل أن تعرف أن هذا هو المسلك المقصود. وحكمها صحة الولاية، فكما أن الولاية حق في المال، فكذلك الولاية على الصغير حق في النكاح. فألحقنا النكاح بالمال، والعلة هي الصغر. هذه دليلها ماذا؟ الإجماع. مثال آخر دليله الإجماع، دليل علته الإجماع: امتزاج الأخوة في تقديم الأخ الشقيق على الأخ الأب. امتزاج النسبين، امتزاج النسبين في تقديم الأخ الشقيق على الأخ الأب في الميراث. عدلوها أو اتركوها جائزة. في الميراث علة بالإجماع. دليل العلة هو ماذا؟ الإجماع. فيقدم كما قدم في الإرث، يقدم في ولاية النكاح قياسا على الإرث أو على الميراث. المطلوب هو ملء الجدول. ملء الجدول، كل واحد منكم لوحده يملأ الجدول. انتهيتم؟ طيب، سنجعل هذه الأركان 4 أسئلة ل4 منكم. الجهة هذه ماذا جعلتم الأصل؟ واحد يرفع يده ويجاوب. أيوة شيخ، لا أنت انتهي. ها؟ الأخ الشقيق هو الأصل. طيب أبقى معكم. والفرع؟ الأخ الأب. طيب جواب آخر. أيوة أنت يا شيخ. على الأخ الأب. أحسنت. في الميراث. سمعتوا؟ الجواب الأول قال الأخ الشقيق، والفرع الأخ الأب، وهذا خطأ واضح، صح ولا لا؟ الصواب ما هو؟ مسألة تقديم الأخ الشقيق على الأخ الأب في الميراث، هذا هو الأصل. خلاص؟ طيب، حكم الأصل المجموعة هذه. أيوة يا شيخ. ها؟ صحيح؟ أيوة يا شيخ. وجوب التقديم، وجوب التقديم. خلاص؟ المجموعة الأمامية هنا الفرع، أريد الفرع. أيوة يا شيخ فهد. تقديم الأخ الشقيق على الأخ لأب في ولاية النكاح، في ولاية ليش؟ النكاح. إذن الأصل تقديم الأخ الشقيق على الأخ لأب في الميراث،
الفرع تقديم الأخ الشقيق على الأخ الأب في ولاية النكاح. الحكم وجوب التقديم. طيب الآن أريد العلة الجامعة بين الفرع والأصل. العلة الجامعة، أيوة أنت يا شيخ، هذا دليل العلة. أنا أريدك وصف لي العلة وصف. أنا قلت لكم أمس العلة وصف. أيوة أنت، ها؟ ما هذه بالعلة يا شيخ، هذا حكم. اللي قلت أنت هو الحكم. امتزاج النسبين، سجلوها، امتزاج النسبين. ودليل هذه العلة ما هو؟ نعم يا شيخ، الإجماع. ودليل العلة الإجماع. سأرسم لكم هذه المسألة على السبورة كيف يكون امتزاج النسبين. امتزاج النسبين، هذا أب وهذه أم، وهذا المراد امرأة أو ماذا، أو رجل، خلونا نقول امرأة، اللي هو المراد في الحكم. لها هذا أخ وهذا أخ آخر. الأخ هذا علاقته بها من جهة الأب فقط. وضحت الفكرة؟ فبينها وبين هذا الأخ جهة واحدة، فيكون هو أخوها من إيش؟ من أبيها. خلاص؟ هنا هذا الأخ يلتقي مع هذه الأخت من جهتين، من جهة الأب ومن جهة الأم، ولذلك يسمى هذا الأخ ماذا؟ شقيق. وهذا الأخ لأب. فالعلاقة بين هذه المرأة والأخ جاءت بينها وبين أخيها أول شيء الجهة واحدة، فهذا أخ وهذا أخ، هم في جهة الأخوة في الحواشي، صح ولا لا؟ اثنين، أن هذه المرأة علاقتها بأخيها من جهة واحدة. إذن هذا يوافق هذا في قضيتين، يوافقه في الجهة، فالجهة جهة حواشي، ويوافقه في الدرجة، فبين هذه المرأة وأخيها لأبيها درجتان، وبين هذه المرأة وأخيها الشقيق درجتان. هذه درجة يطلع إلى الأب وينزل إلى الأخ، ويطلع إلى الأم وينزل إلى الأخ، فهي درجتان. إذن يتوافقان في الجهة ويتوافقان في إيش؟ في الدرجة. بقي عندي الجانب الثالث وهو القوة. إذن عندي الجهة ثم الدرجة ثم ليش؟ القوة. فبين هذه المرأة وبين الأخ الشقيق كم؟ نسبين، فهو أدلى بقرابتين وهذا أدلى بقرابة، فصاحب القرابتين أقوى من القرابة. فهنا لو ماتت يرثها من؟ أخوها الشقيق. إذا لم يوجد إلا أخ شقيق ولا خلاب يرث أخوها الشقيق ويسقط هذا، وهذا بالإجماع. طيب إذا أرادت أن تتزوج يزوجها أخوها الشقيق ولا يزوجها أخوها من أبيها. لماذا؟ لامتزاج النسبين أعطى قوة. إذن مرت كم مرحلة الآن؟ اتفقوا في مرحلتين. المرحلة الأولى الجهة، فهذا أخ وهذا أخ، فهم جهة حواشي الأخوة. اتفقوا في الدرجة، فبين هذه المرأة والأخ لأب درجتان، وبين هذه المرأة والأخ الشقيق درجتان، لكن هذا غلب بالقوة لأنه أدلى بقرابتين وهذا أدلى بقرابة واحدة. وهذا بالإجماع. في الميراث فنلحق به النكاح. واضح هذه المسألة؟ طيب انتهينا من الإجماع، وأظن الإجماع سهل وواضح. ننتقل الآن إلى التعليل من داخل النص. النص عندما أورد الحكم أورد معه العلة، ثم سأرتب لكم ألفاظ التعليل التي في النص الصريح بحسب القوة. فأقوى كلمة حرم كذا لعلة كذا ويليه لسبب كذا، ولم يجد له الأصوليون مثالا في القرآن والسنة. ما في قال الله تعالى حرمت عليكم كذا لعلة كذا، ما في.
ولا لسبب كذا. لكن يبقى أن هذا نوع من أنواع التنسيق والترتيب المنطقي الذي يعتمد السبر والتقسيم. 2 من أجل كذا. فكلمة من أجل يعني معناها لعلة، معناها لسبب، فيكون صريحا أم ليس بصريح؟ هل تحتمل معنى آخر؟ ما معنى النص صريح؟ معناها لا تحتمل إلا هذا المعنى. هل تحتمل غير العلة؟ لا. ومنها قوله تعالى: من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. السبب العلة هنا ما هي؟ قتل قابيل لهابيل، هذه العلة. أو لأجل كذا، لأن من أقوى من اللام. لأجل كذا في حديث إنما جعل الاستئذان لأجل البصر. هل تحتمل غير التعليل؟ ما تحتمل إلا التعليل. أو كي. إذن أيهما أقوى؟ لأجل كذا أم كي؟ أكيد لأجل كذا. كي أضعف ولا تحتمل إلا التعليل، مثل قوله تعالى: ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل. هذا حكم. ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى أي من القرى التي صالحها النبي صلى الله عليه وسلم، فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل. العلة كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم. ما معنى دولة بين الأغنياء منكم؟ معناها لأجل ألا يتركز المال في فئة معينة من المجتمع وبقية الأمة مسحوقة فقرا. وهذا ما يسمونه في الغرب صراع الطبقات. يبقى المال يتركز في يد من؟ في يد الكبار ورجال الأعمال ورجال المال ورجال السلطان، بينما بقية المجتمع كله مسحوق في الديون وفي المشاكل وفي الفقر. الإسلام لا يريد صراع طبقات، بل إنه يرفع طبقة الفقراء ويدني من طبقة الأغنياء. بينما النظام الرأسمالي ماذا يصنع؟ يرفع من طبقة الأغنياء وينزل من طبقة الفقراء، فيصبح هناك لأجل الملكية الفردية بون شاسع بين الأغنياء الذين في أعلى شيء والفقراء الذين تحت الحديدة. وضحت الفكرة؟ وكذلك النظام الشيوعي صراع طبقات، حيث ركز المال كله في أيدي الحزب الحاكم الحزب الشيوعي، وبقية الشعب وبقية المجتمع مسحوق. الإسلام لا، يقول نأخذ من الأغنياء ونعطي الفقراء، ما هو نأخذ من الفقراء ونعطي الأغنياء، فيأخذ من الأغنياء ويعطي الفقراء، فيقرب الفقراء من الأغنياء ويحاول أن يميع الطبقية الموجودة ويذهبها أو يقللها أقل شيء. فعلى كل حال هذه الآية توضح أن كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم يبقى في أيدي الأغنياء. وهذا ما فعل عمر بن الخطاب رضي الله عنه في سواد العراق. فعندما نظر فإذا بالجيش الذي فتح الجزيرة العرب هو الجيش الذي فتح بلاد فارس وبلاد الروم، وسيتركز المال في أيدي فئة الجيش القلة وباقي الشعب يبقى مسحوق. فماذا صنع؟ رفض أن يوزعه. غضب منه بعض الصحابة رضوان الله عليهم، لكنهم بعد ذلك اقتنع الجميع في أن ما فعل عمر لأجل أول شيء أن يكون هناك ميزانية للدولة في ترتيب شؤونها، والأمر الآخر لأجل أن لا نصنع طبقية مقيتة في المجتمع. فلذلك قال الله تعالى: كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم. وضحت؟ إذن هنا كي من حروف أو من الأسماء الدالة على التعليل بالنص. هل تحتمل غيره؟ لا، ما تحتمل. إذن اتضح لنا الآن أن النص أو الصريح أو النص الذي هو قسيم الظاهر هو ماذا؟ يصح التعليل به، وذكرنا لكم أقوى شيء العلة والسبب، ثم من أجل كذا، ثم لأجل كذا، ثم كي، ثم إذن. فلما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الرطب بالتمر قال: ينقص الرطب إذا جف. قالوا: نعم. قال: فلا إذن. بيع الرطب بالتمر يجب أن يكون مثلا بمثل، يدا بيد. فلو لم يكن مثلا بمثل ايش يكون؟ ربا ليش؟ الفضل. ولو لم يكن يدا بيد ربا النسيئة. فإذا بعنا تمر بتمر فلا بد أن نبيع صاع بصاع، كيلو بكيلو، وهكذا.
لكن بيع الرطب بالتمر، النبي صلى الله عليه وسلم يعلم أن الرطب إذا جف ينقص، لكن أراد التنبيه على العلة فقال: أينقص الرطب إذا جف؟ قالوا: نعم. قال: فلا إذن. هذه هي العلة أن الجهالة. فكم ينقص الرطب إذا جف؟ فمعناها أن التمر إذا قابل صاع من تمر صاع من رطب، أن بعد شهر سينزل الرطب أقل من صاع، فيكون فيه ماذا؟ فيه عدم مثلية، عدم تساوي، وهنا يقعون في ربا الفضل. طيب كم ينقص؟ طيب تدري بأزيد قليل من التمر لأجل أن أعمل التوازن، لكن ما أدري كم أزيد، لأنني لا أدري كم ينقص من الرطب إذا جف. فبناء عليه نقول ماذا؟ نقول أن بيع الرطب بالتمر فيه جهالة فلا يجوز، وهذا من باب التعليل. طبعا في غيرها تركتها، مثل كلمة مثل إن إذا لحقتها الفاء، فهذه جعلوها من النص. ننتقل الآن إلى الظاهر، ودعوني أوضح لكم فكرة على السبورة. تكلم الشيخ حسن عن النص والظاهر والمؤول في درسه، لكن أحب أن أنبه على شيء. واحد يمسح السبورة يا مشايخ. بس هذه بس لا تمسح أكثر من كذا، بس سبورة صغيرة. عندي النص وعندي الظاهر والمؤول، وبعضهم أضاف المجمل. سأجعلها على هيئة نسب تتضح. النص لابد أن يكون 100%، ما يحتمل إلا شيء واحد، 100%. الظاهر لا، ينزل إلى نسبة 80%. ففي الظاهر أنه بمعنى كذا 80%، و20% ما هو بمعنى كذا. وهذا هو المؤول. المؤول لم يكن ظاهرا، كان عكس قسيم الظاهر، كان قسيم الظاهر، ثم قد يرتقي هذا المؤول حتى يكون ظاهرا وينزل الظاهر مكانه، قد يكون 60% و40%، قضية غير محددة، وهذه قضية ذهنية. الغالب معنى الظاهر الغالب، المجمل لا، يتوقف فيه، أعطى 0%، أعطى 0%، لأننا نتوقف فيه حتى يبين. إذن نقول عندنا النص 100%، وهذا أخذناه في النص الصريح الذي ذكرته لكم سابقا. الآن ننتقل إلى الظاهر. الاحتمال الأكبر ما هو؟ الاحتمال الأكبر هذا المعنى، معنى التعليل. والاحتمال الأصغر أنه ماذا؟ يكون مؤول ويكون عكس الظاهر ويكمل 100%. هذه فكرة الظاهر والمؤول. ثم يأتي المجمل، هذا المجمل نتوقف فيه، وبعض كثير من الأصوليين لا يذكرون المجمل في هذا الباب، يذكرون النص والظاهر والمؤول. طيب الآن نأتي إلى الظاهر. الظاهر يبقى غالبا يحتمل هذا مع احتمال غيره، خلاص واضحة؟ وهذا الظاهر في باب العلة، في هذا الباب فقط، باب مسالك العلة أو دليل العلة. الظاهر يكون في الحروف فقط، حروف المعاني. ولذلك انظروا كل الأمثلة التي حضرناها لكم كلها حروف، والتي ذكرها الأصوليون كلها حروف. طيب لماذا؟ لأن الظاهر لا ينفع فيه في هذا الباب إلا الحروف، والحروف لها معنى أصلي، أي حرف. فمثلا حرف الباء المعنى الأصلي له ماذا؟ الإلصاق. حرف في الظرفية، حرف من ابتداء الغاية، اللام للتمليك والاختصاص. فلها معاني أصلية ولها معاني غير أصلية، مجازات. ثم يأتي السياق فيدعم المجاز ويرفعه إلى مستوى الظاهر مع احتمال عدم الظهور. واضحة الفكرة الآن؟ واضحة يا مشايخ ولا فيها شوية؟ طيب على كل حال الخلاصة فيها أن الظاهر في باب مسالك العلة خاص بالحروف، ودعونا نرى. الظاهر وهذا في الحروف، ومن الحروف التي تحتمل معنى التعليل. لو رجعت إلى أهم كتب
أهم كتاب كتب في الحروف ومعاني الحروف هو مغني اللبيب. والأصوليون أيضا أفردوا بابا سموه باب معاني الحروف، وأضافوا إضافات فاتت على ابن هشام وغيره. ويمكن أن ترجعوا إلى جمع الجوامع، فجمع الجوامع وشروحه اهتمت بباب حروف المعاني، وكذلك التحبير وشرح الكوكب المنير اهتمت بحروف المعاني، وغيرها من الكتب. في كتب أخرى لم تذكر حروف المعاني مطلقا، وهو باب مهم من أهم الأبواب في التفسير وفي الحديث وفي الفقه وأصوله، اللي هو باب حروف المعاني. نأتي إلى اللام. الأصل في اللام، سجلوا أمامها، الأصل في اللام أنها للتمليك والاختصاص، فتقول هذا لي. هذا الأصل في اللام. طيب، هل من معاني اللام التعليل؟ نقول نعم. خذوا الدليل: أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل. أين اللام؟ المجموع الأمامي. أين اللام؟ لدلوك. إذن ضعوا عليها دائرة، أو ضعوا على اللام دائرة أو تحتها خط لتوضح ماذا يقصد هنا. يقصد هذه اللام. طيب، دعونا نفكر في الآية. لدلوك الشمس أي زوال الشمس في الظهر، إلى غسق الليل إلى نصف الليل. لأن أصلا لو نظرت جيدا في العبادات في الصلوات الخمس تجدها بناء على ما في آية الإسراء هكذا بهذا الشكل: صلاة الظهر، ثم يمشي صلاة العصر، ثم صلاة المغرب، ثم صلاة العشاء، وهنا لوحدها صلاة الفجر. فتبدأ بالظهر وقتا واحدا إلى منتصف الليل، فهذا الوقت يشمل الأربع الصلوات كوقت واحد. فإذا انتهى الظهر أذن العصر، إذا انتهى العصر أذن المغرب، إذا انتهى المغرب أذن العشاء، ففيه ترابط بين الأربع كلها. ثم أفرد صلاة الفجر لوحدها، فهنا تنتهي صلاة العشاء في منتصف الليل، ثم فراغ في الوقت إلى أن يؤذن الفجر. ثم إذا صليت الفجر وطلعت الشمس هنا فراغ في الوقت إلى صلاة الظهر. ولذلك الله عز وجل قال: أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا، فأفردها لوحدها لأنها لوحدها بهذا الشكل. طيب، أقم الصلاة لدلوك الشمس، الاحتمال الأكبر أنها تعليلية، صح ولا لا؟ لأجل دلوك الشمس، بسبب دلوك الشمس، لعلة دلوك الشمس. هل هذا الاحتمال الوحيد ولا تحتمل معنى آخر؟ الآية السياق، شوفوا حروف المعاني المؤثر في معانيها السياق. فالأصل فيها أن اللام للتمليك والاختصاص، لكن يجوز أن تأتي للتعليل بحسب السياق، فالسياق هو المؤثر في كل حروف المعاني. ومروا على كتاب مغني اللبيب أو الشيخ ابن عثيمين في تقريب مغني اللبيب وانظر معي ستجد أن السياق هو المؤثر. طيب، الآن تحتمل لدلوك الشمس وتحتمل من، صح ولا لا؟ أقم الصلاة من دلوك الشمس إلى غسق الليل، لكن الاحتمال الأكبر ما هو؟ التعليل. واضح الآن؟ فبنينا على ذلك أن هذا التعليل ليس نصا ولكنه ظاهر، لأن فيه احتمال آخر. ها؟ أقول ما يكون الاحتمال الأكبر أن معنى من ورود إلى محتمل، لكن الاحتمال الذي اعتمدوه هذه الطريقة تحتاج إلى تأمل. نعم يا شيخ. ها؟ إيه؟ السياق هو المؤثر في الحروف. لماذا السياق هو المؤثر في الحروف؟ لأن الحروف ليس لها معنى في ذاتها، ليست كالاسم والفعل. الحرف تستطيع أن تقول مساعد للاسم والفعل، وبناء عليه فالحروف ليس لها تلك المعاني. فمن الذي صاغ معناها؟ السياق. وضحت؟ طيب، الثاني الباء. إذن الأقوى أقوى شيء اللام الظاهرة،
فيه اللام المقدرة حذفتها للتخفيف، ثم اللام ثم الباء. قال الله تعالى: وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون. رحت حطيت لك أنا خط تحت الباء، فالباء هنا جزاء بسبب ما كانوا يعملون، بسبب ما كانوا يعملون، هذا هو الجزاء. إذن أين الحكم؟ حور الجنة ومنها الحور العين كأمثال اللؤلؤ المكنون، والجزاء بسبب ما كانوا يعملون. إذن الباء في الأصل معناها ماذا؟ الإلصاق، سجلوها. الباء الأصل فيها الإلصاق، لكنها أتت هنا للتعليل بسبب تأثير السياق. فلو سألت المخالف سيقول لك ماذا؟ سيقول لك الباء ليش؟ الباء سببية تعليلية، وسيسلم لك بأن هذا هو الظاهر. الفاء: زملوهم بكلومهم فإنهم يبعثون يوم القيامة يبعثون يوم القيامة ماذا؟ نسيت باقي الحديث، حد يذكرني؟ ها؟ زملوهم، واحد يشوفها في الجهاز عنده. سبحان الله، إذا جلس الواحد أمام الناس ضيع نصف العلم. نعم، فإنهم يبعثون يوم القيامة إيش؟ ماذا إيش تقول؟ إيش تكملة الحديث تعرفها؟ أحد رجع له على الجهاز؟ ما ادري ايش تقول يا شيخ. يبعثون، لا ابغى يبعثون. واوداجهم تشخب دما، كذا الحديث. فانهم يبعثون يوم القيامه واوداجهم تشخب دما. ها طيب، احد لقي روايه اخرى اسهل علينا؟ طيب سجلوها: فانهم يبعثون يوم القيامه واوداجهم تشخب دما. انا كنت حافظها، لكن لما جلست امامكم بديت اضيع الفائده. طيب، أين التعليل؟ أين حرف التعليل؟ الفاء، فإنهم، وأعطاها قوة دخولها على إن، فدخولها على إن يعطيها قوة. فإنهم يبعثون يوم القيامة إلى آخر الحديث. وأيضا ذاك الرجل الذي وقصته ناقته فأمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يكفن في ثيابه، قال: فإنه يبعث يوم القيامة ملبيا. فإنه يبعث يوم القيامة ملبيا، يعني لماذا؟ زمل أو كفنوه في ثوبيه لأنه أو لسبب أو لعلة أنه يبعث يوم القيامة ملبيا، مع احتمال غيرها احتمالا ضعيفا. ولذلك اختلف الأصوليون في فإن، فبعضهم قال هي ظاهر، وبعضهم قال لا، نص صريح، لأن معنى فإنهم يعني لأنهم. وعلى كل حال هذا معنى الفاء. ومثلها سهى النبي صلى الله عليه وسلم فسجد، كان لأنه سهى سجد. وكذا إذ، نحو ضربت العبد إذ أساء. نعم، الأصل في الفاء، أصل في الفاء ناسي، تعقيب، الفاء التعقيب، أحسنت. الأصل في الفاء التعقيب. وكذا إذ، نحو ضربت العبد إذ أساء، إذ أساء لأنه أساء. إذن اتضح لنا الآن أن الظاهر معناه ظاهر اللفظ بالنظرة الأولى أنه يحتمل هذا، مع احتمال ضعيف لغيره. هذا معنى الظاهر. انتهينا من النص الصريح، انتهينا من الظاهر، ننتقل الآن إلى الإيماء والتنبيه. الإيماء والتنبيه يعني معناها الشريعة تحكم بحكم وتؤمي لك بالوصف، تؤمي لك بالعلة.
عبارة أدق أو أسهل، وتنبهك على العلة. وضحت الفكرة؟ وهذا أضعف من الظاهر. فإذا كان الظاهر 80% تكون هي 60%، 55%، وهكذا. إذن نقول ماذا؟ وصف الإيماء والتنبيه أنه يذكر لك الحكم ويربطه بوصف، فتفهم أنت أن هذا الوصف لهذا الحكم. وضحت الفكرة؟ أعيدها. قلت الإيماء والتنبيه يعني اقتران الوصف بالحكم، يذكر لك الحكم الشرعي ثم يقرنه بوصف. قد يكون الوصف قبل الحكم وقد يكون الوصف بعد الحكم. هنا تفهم أنت أن الحكم هذا لأجل الوصف هذا، أنت اللي تفهم وليس الظاهر، إنما فهمك واستنباطك، فتربط بين الحكم والوصف. نأخذ صورا لذلك. طبعا ذكرت لكم صور كثيرة جدا في الإيماء والتنبيه، كتبت فيها أمامكم 2.5 صفحة. طيب ما المطلوب منا الآن؟ نعرف الحكم ونعرف الوصف. وضحت الفكرة؟ نبحث، لقينا حكم، هات الوصف. فنأخذ الأول أن يذكر الحكم عقب وصف. إذن وصف ثم إيش؟ ثم حكم، وربط بينها بالفاء، فيدل على أن ذلك الوصف علة لذلك الحكم. نحو الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. أنا أريد على الآية، أين الوصف وأين من الآية مباشرة؟ أيوة شيخ. الزانية والزاني وصف، والحكم اجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. يا سلام، خلاص وضحت الفكرة بدون ما تكتبون. الآية الزانية والزاني هذه هي تتضمن الوصف، فاجلدوا هذا الحكم. طيب ذكر الحكم قبل الوصف ولا بعد الوصف؟ بعد الوصف. فإذا ذكر الوصف ثم ذكر الحكم هذا أقوى أنواع الإيماء والتنبيه. الثانية والسارق والسارقة، هذا ما هو؟ متضمن للوصف، فاقطعوا أيديهما، هذا متضمن للإيش؟ للحكم. خلاص، أريدكم أن تصوغوا لي الوصف صياغة من عندكم وتصوغوا لي كذلك الحكم في الآيتين. خلاص، بس بعيد أنت، كيف أسمعك؟ قل الوصف الشوة. الزاني خل غير المحصن هذه بعدين نناقشها. لا نبغى الوصف الشوة. الزنا، أحسنت. أو في الآية الثانية السرقة. طب والحكم في الآية الأولى الجلد، أو في السرقة ليش؟ القطع. سجلوا كذا، الزنا أو السرقة، وهناك الجلد أو القطع، فتعرف الفكرة. الثاني، الأولى ترتيب الحكم على الوصف بالفاء. لماذا ترتيب الحكم على الوصف بالفاء أقوى أنواع دلالة الإيماء والتنبيه؟ لقوة الفاء في الربط، فالفاء رابطة، كما أن الفاء تعقيبية فالفاء ماذا؟ رابطة. الثاني ترتيب الحكم على الوصف بصيغة الجزاء، فيأتي بالحكم الوصف ثم يتلوه بالحكم مثل الأولى، لكن الفرق أن تلك بالفاء الرابطة وهذه بدون فاء رابطة لكن بإيش؟ بصيغة الجزاء. هذا أيضا يدل على التعليل. وعندكم آيتان، من يأتي منكن بفاحشة مبينة، هذه في سورة الإيش؟ الأحزاب، يضاعف لها العذاب ضعفين، ومن يتق الله يجعل له مخرجا في سورة الطلاق أيضا فيها وصف وحكم. سجلوا الوصف وسجلوا الحكم. خلاص عرفنا الطريقة. خلاص طيب، ماذا سجلتم الوصف؟ أيوة أنت. أتيان الفاحشة
والحكم المضاعفة في العذاب. يا سلام. الثانية يا علي التقوى، الوصف التقوى. أحسنت. والحكم يجعل له مخرجا. أحسنت. نأخذ الثالثة، حكمه عليه الصلاة والسلام بالأمر عند سماع الوصف. الأولى المتحدث والشرع. الآن المتحدث من هو؟ السائل المستفتي وليس الشرع. ثم النبي صلى الله عليه وسلم بنى كلامه على كلام السائل. أكيد أن السائل سيعطيني الحكم ولا يعطيني الوصف؟ الوصف. والنبي صلى الله عليه وسلم سيصدر الحكم بناء على الوصف الذي ذكره السائل، فيكون أضعف من المثالين السابقين. المثال عندما جاب الأعرابي، قال الأعرابي: واقعت أهلي في نهار رمضان. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أعتق رقبة. أعتق رقبة. قال النبي صلى الله عليه وسلم قبلها كلام أو بعدها كلام، ولا فقط هاتين الكلمتين؟ هاتين الكلمتين. معناها أن كلمة أعتق رقبة تقابل الوصف عند من؟ عند الأعرابي. فالأعرابي ماذا قال؟ واقعت أهلي نهار رمضان. طيب سجلوا لي الوصف والحكم. أيها يا شيخ، الوصف الوقاع في نهار رمضان، والحكم اعتاق رقبة. الوصف الوقاع نهار رمضان، والحكم اعتاق رقبة. طيب أيها شيخ، ارفع صوتك يا شيخ. ايه، هذا من باب تحقيق المناط، تحقيقه في الواقع اللي امامه. النبي صلى الله عليه وسلم حقق المناط. نعم. لا، الأولى والثانية والثالث، الأول والثاني ليس فيها تحقيق مناط، لأن تحقيق المناط أن تحقق في الفرع، وهذه إن شاء الله ستأتينا في صفحة 12. تحقيق المناط وضح أكثر. لا، هذه ليست تحقيق المناط. تحقيق المناط أن يحققه في الفرع وليس في الأصل. الرابع أن يذكر مع الحكم شيئا لو لم يقدر التعليل به لكان لغوا غير مفيد، وهو قسمان. القسم الأول أن يستنطق السائل عن الواقعة بأمر ظاهر الوجود. ايش معنى بأمر ظاهر الوجود؟ يعرفه النبي صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم يسأله سؤالا هو يعرف جوابه، فمعناه أن هذا هو العلة. ما هو كان يجهل أن الرطب ينقص إذا جف، كان يعلم، لكن من باب أنبهك على أن الرطب لما نقص أثر في الحكم. فالنبي صلى الله عليه وسلم يستنطق السائل عن الواقعة بأمر ظاهر الوجود ثم يذكر الحكم عقبه. لماذا النبي صلى الله عليه وسلم سألهم هذا السؤال؟ إلا ليقول لهم هذا هو السبب، هذه هي العلة. كقوله لما سئل عن بيع الرطب بالتمر: أينقص الرطب إذا يبس؟ قالوا نعم. قال: فلا إذن. فلو لم يكن نقصان الرطب باليبس علة للمنع لكان الاستكشاف عنه لغوا. النبي صلى الله عليه وسلم ما ينطق عن الهوى، يقصد شيء معين. سجلوا الوصف والحكم. يا مشايخ، أيوة. نقصان الرطب إذا يبس، نقصان الرطب إذا يبس، أو استنطاق السائل بنقصان الرطب إذا يبس. الحكم التحريم. طيب سؤال: ألا ترون أننا كررنا المثال مرتين فأتينا به في أعلى الصفحة أول سطر، وأتينا به هنا فجعلناه مرة نص وجعلناه مرة إمام تنبيه؟ والله حقيقة حاجة تلخبط. ما رأيكم؟ هناك الحديث عن ماذا؟ عن لفظة فلا إذن فقط. هنا الحديث عن القصة. جزاك الله خير، بيعينوني يا شيخ.
خلاص وضحت المسألة. هنا فرق في الصورة، الجهة منفكة. هناك الحديث عن كلمة فلا إذن، وهنا الحديث عن سؤال النبي صلى الله عليه وسلم واستنطاقه، فهذا هو الفرق، وهذا المثال مناسب. القسم الثاني أن يعدل في الجواب إلى نظير محل السؤال، يقفز به في مسألة أخرى، مسألة بعيد، ثم يلحق هذه بتلك المسألة. أعيد: أن يعدل في الجواب إلى نظير محل السؤال، يذكر له شيء بعيد ثم يلحق هذا به، فدل على أن هذا الوصف لأجل هذا الحكم. وضحت الفكرة؟ خلونا نشوف. في صحيح مسلم عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، إن أمي ماتت وعليها صوم نذر، أفأصوم عنها؟ قال: أرأيت لو كان على أمك دين. ترك الصيام وراح للدين. الأم واحدة، أمه في الصيام وأمه في الدين، أمها في الدين، أمها في الصيام وأمها في الدين. فقال لها: أرأيت لو كان على أمك دين فقضيتيه أكان يؤدي ذلك عنها؟ قالت: نعم. قال: فصومي عن أمك. الحكم صومي عن أمك، صار ولا لا؟ لكن ماذا صنع النبي صلى الله عليه وسلم؟ نبه: ابحثوا عن قرين، نظير، مشابه، مثيل لهذه. فبحث النبي صلى الله عليه وسلم فوجد الدين، ترك الصوم وراح للدين. دل على ماذا؟ أن الصوم النذر للميت ماذا؟ دين. وضحت الآن؟ ففهم منه التعليل بكونه دينا. سجلوا الوصف ماذا؟ كونه صوم النذر دين، صح ولا لا؟ والحكم أداء الصيام عنها. نعم. أولي هذه تقصد الحديث. الآن الحديث بناقشه بطريقتك. أريدكم أن تجعلوا لي في ظهر الصفحة هنا، اجعلوا لي، اكتب أصل، فرع، علة، حكم. طبقوا عليها الحديث. انتهيتم؟ الأصل ماذا جعلتم الأصل؟ أيوة، لا هو صاحب العقال. أيوة شيخ. دين المال، دين المال هو ليش؟ هو الأصل. والفرع الصوم، صوم النذر عن الميت. طيب الحكم أداء لا تقولون أداء ليش؟ الأداء عن الميت، الأداء عن الميت أحسن، سواء بصوم أو بتسديد. والعلة كونه ماذا؟ دينا، كونه دينا. طيب الوصف هنا كونه دينا كما ذكرنا، والحكم الأداء. الخامس أن يذكر في سياق الكلام شيء لو لم يعلل به صار الكلام غير منتظم. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. فإنه يفهم منه أن علة النهي عن البيع كونه مانعا من السعي إلى الجمعة، كونه مانعا من السعي إلى الجمعة. إذن إيش العلة؟ لأن قال الله عز وجل: وذروا البيع، فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. فلو كان ترك البيع
وقت النداء السعي الدليل عليه الوصف هو السعي إلى الجمعة مانع من البيع. صح ولا لا؟ نعم يا شيخ، أسمع منكم. النداء للصلاة من يوم الجمعة، فش الفائدة؟ فاسعوا إلى ذكر الله. هو الآن إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة هذه مقدمة وليست هي الوصف، ثم أتى الوصف فاسعوا إلى ذكر الله. وضحت الفكرة؟ إيه نعم. فالسعي إلى الجمعة مانع من البيع. نعم يا شيخ. ها؟ الفقهاء علموا تحريم البيع لأن قال إذا نودي، لكن العلة هنا أن يذكر في سياق الكلام شيء. كان يمكن أن يقول الله تعالى يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فذروا البيع، صح ولا لا؟ وخلاص. لكن أدخل بين النداء لصلاة الجمعة والمنع من البيع أدخل ماذا؟ السعي إلى ذكر الله. فما الفائدة من السعي إلى ذكر الله إلا للمنع من البيع؟ وضحت الفكرة؟ هذا هو. ولذلك انظروا في الكلام ستجد أنه ينطبق على السعي إلى ليش؟ إلى ذكر الله، وليس إلى النداء لصلاة الجمعة. النداء لصلاة الجمعة مقدمة أو بيان للمسألة، لكن المعنى الحقيقي موجود فاسعوا إلى ذكر الله اللي هو الوصف. فالسعي إلى ذكر الله مانع من البيع. طيب، هل يمكن أن نلحق به شيء؟ يمكن أن نلحق به أمرين. نلحق به الإجارة ونلحق به النكاح. عند الحنابلة أن من باع بعد النداء الثاني يوم الجمعة أن بيعه باطل، وهذا اللي يحصل عندنا في مساجدنا. تجد أن الخطيب واقف على المنبر ويخطب، وصاحب المساويك يبيع خارج في حوش ليش؟ المسجد. زي هذا المسجد، هذا حوش المسجد، صح ولا لا؟ فيجي يبيع في الحوش هذا. طيب، وقع هذا في محظورين. المحظور الأول أنه باع داخل المسجد لأن حوش المسجد من إيش؟ من المسجد، صح ولا لا؟ والبيع في المساجد منهي عنه. الحديث مختلف في صحته لكن منهي عنه لقداسة المسجد. اثنين، أنه باع بعد النداء الثاني يوم الجمعة، فوقع في مشكلة الزمان ووقع في مشكلة ليش؟ المكان. خلاص، وقع في مصيبتين. فنقول النداء البيع بعد النداء الثاني يوم الجمعة هذا لا يجوز. عند الحنابلة أن البيع إيش؟ باطل بخلاف الجمهور. طيب، هل يمكن أن نقيس عليه الإجارة؟ فلو أن إنسانا أجر بيته أو أجر سيارته بعد النداء الثاني يوم الجمعة، فما حكم إجارته؟ إذا كان البيع باطل فيكون حكم الإجارة إيش؟ باطل. فنقيس الإجارة على البيع قياس. طب والنكاح؟ واحد الخطيب على المنبر يخطب وهو في الخطبة الأولى وصاحبنا يقول زوجتك يا فلان ابنتي فلانة، فيقول قبلت ورضيت، ويشاهدون اثنين ويوقعون العقد وتوقع البنت على الورق على الصك. ايش رايكم؟ ها؟ يعني النكاح باطل، نكاح الباطل. الحنابلة يقولون النكاح صحيح. نعم. ايوه شيخ، ايوه شيخ مساعد. ليس من البيع، النكاح بيع ليس من البيع. طيب بس صاحبنا يقول النكاح عقد، النكاح عقد، وأنتم تقولون النكاح ليس ببيع. طيب والإجارة؟ بيع منافع، بيع منافع. فالإجارة عقد، البيع عقد والنكاح عقد والإجارة عقد. خلاص، وعلل بها وقال العقد، وأنت قلت لا، البيع والإجارة بيع، والنبي الله عز وجل في القرآن نهى عن البيع، بينما النكاح ليس ببيع. فخرج النكاح ويأثمون، لكن ماذا؟ لا يبطل نكاحهم. هذا احنا لا زلنا على رأي الحنابلة، الجمهور يرون بصحة البيع، ما عندنا مشكلة فيهم. السؤال: أيهما أولى،
علتك أنه البيع أو علتك أنه العقد. أنت غيرت رأيك، انسحبت، ليش؟ أنت غلطان يوم انسحبت، وكلامك منطقي جدا. لا هذا أحد الأسباب. نعم يا شيخ، العقد أولى. أيوة، ليش؟ كلها تجعل الإنسان يبتعد عن سماع الخطبة أو تشوشه عن سماع الخطبة، وهذا عقد منفعة. جميل، أحسنت. على كل حال يظهر والله أعلم التالي: أما مثالكم على البيع فهذا نوع وصف، وكونه عقد هذا جنس وصف، وإذا تعارض جنس الوصف مع نوع الوصف قدم نوع الوصف لأنه أخص بالمسألة. وضحت المسألة الآن؟ أخص وأقرب إلى المسألة، ولذلك المؤثر والملائم هذا هو سببها، أن هذا أقرب من ذاك. طيب، السادس: ذكر الحكم مقرونا بوصف مناسب، كقوله تعالى: إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. النعيم لماذا؟ لبرهم، والجحيم لفجورهم، صح ولا لا؟ النعيم لبرهم. إذن النعيم إيش هو؟ وصف ولا حكم؟ وصف. النعيم ماذا؟ وصف. ليش لا؟ النعيم وصف ولا حكم؟ وصف. لا أبغى هذا صاحبنا، لا اللي جنبك اللي يتكلم الآن. قل لا قل، ارفع ايدك يا شيخ علشان يعرفونك. لا أنت، أيوة أنت قلت لا، النعيم حكم ما هو وصف. الوصف الأبرار، أحسنت، والحكم كونهم في النعيم، والوصف الفجار، والحكم كونهم في الجحيم. أحسنت، هذا الجواب. طيب، الآن كنت أريد أن أعطيكم واجب، بعدين قلت طيب كيف أخذ الواجب؟ فما عاد فيه مجال أننا نأخذ الواجب. فعندكم هذه الأمثلة، تذهبون إلى البيت، هذه أمثلة أخرى ذكرها الأصوليون، وتحدد الوصف والحكم وتتدرب عليها، ومسموحين في أني أرى أنا الواجب، إنما أنتم ترونه. خلاص؟ طيب، ودي أشغلكم شوية، خلنا نشوف الوقت. أيوة، نشغلكم شوي في شيء. كل واحد منكم يأخذ مصحف ويفتح كذا في نصف المصحف على أي صفحة، في الجزء، في العشر الأجزاء الأولى، في العشر الأجزاء الوسطى، العشر الأجزاء الأخيرة، كل واحد يأخذ مصحف. يلا خلاص، أخذت ولا باقي؟ في ناس ولا هم عبر. الورقة أمامكم، المذكرة في ظهر الصفحة هنا. حدد لي ابحث، فإذا وجدت حكما فابحث عن وصفه وحدد، وأنا بعد شوي بسألكم. يلا، من باب التدريب. صفحة واحدة لا تزيدون عليها، أخرج منها وصفا وحكما وقل هذا الوصف وهذا الحكم، وكل واحد يتدرب. صفحة واحدة فقط، أي صفحة أشئت. لا خذ الصفحة كاملة، تلقى فيها 20 وصف، 10 أوصاف، 5 أوصاف. سجلها عندك في المذكرة يا شيخ عبد الوهاب، سجلوها يا شباب. ايوه، بس اختار انت اهم. يمكن تسجل راس الايه.
خلصت؟ الله يخيب كذا بتخلص جزء في 10 دقائق. خلصت يا شيخ اللي وراه؟ خلصت؟ طبعا حدد 5 أوصاف 6 أوصاف ستجد هي بالمئات. خلصت؟ طيب خلاص يكفي يا مشايخ، يكفي صفحة واحدة فقط، لا أريد صفحتين 3 لا. طيب نسمع منكم، تفضل أنت. إيش الآية؟ إن الذين لا يؤمنون بآية الله لا يهديهم الله، صح ولا لا؟ الوصف عدم الإيمان بآيات الله، والحكم الحرمان من الهداية. واضح الآية؟ طيب ممتاز. كم خرجت وصف أنت؟ الصفحة كاملة ما فيها لص واحد؟ لا، ما أنا قلت أطلع 5 6 10 أوصاف من باب التدريب لكم. لماذا؟ أريد أن أصل إلى نتيجة أن ما ذكره الأصوليون في كتبهم مجرد أمثلة للتدريب، وإلا فلا تخلو صفحة، كما قال الغزالي في شفاء الغليل، قال لا تخلو صفحة، آسف شفاء العليل، لا تخلو صفحة واحدة من القرآن ولا إلا وفيها دلالة الإيمان والتنبيه ظاهرة، وهي بالآلاف. خلاص؟ أيوة أنت ارفع صوتك. للذين أحسنوا، سورة يونس، للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة. أحسنت. طيب جيد، للذين أحسنوا الحسنى وزيادة كفي، خرج لي منها الوصف الحكم. الوصف أن الإحسان، والحكم الحسنى الجنة. أحسنت صح. أيوة أنت يا أبو الجالس على الكرسي، ارفع صوتك أكثر. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء. سورة الأنعام. تفضل. الوصف لبقية الآية. أحسنت صح، وصف وحكم صحيح. أحسنت. أيها شيخ. لا لا أنت قريب ولا سمعتك، البعيد سمعته. ارفع صوتك. الله تعالى إن هذا القرآن يهدي ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون أعتدنا لهم عذابا أليما. جيد. هات. هو يقول خلينا يسمعوا الآية، إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. إلى هنا أعطنا الوصف والعمل الصالح. الوصف الإيمان والعمل الصالح، والحكم لهم أجر كبير. أحسنت. اللي جنبك. إلى آخرها الأوصاف الكثيرة هذه. هو يقول اسمعوها: التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون إلى آخر الآية. أيوة. هذا الوصف. والحكم وبشر المؤمنين. أحسنت. أحسنت ما شاء الله عليك. يقول التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون إلى آخر الآية.
هنا قال وبشر المؤمنين، فالوصف هذه الأوصاف جميعا، والبشارة هي ماذا؟ هي الحكم. ثم رجع وقال وبشر المؤمنين، قال المؤمنون وصف والبشارة حكم، فقد يكون الوصف قبل الحكم وقد يكون الحكم قبل الوصف. ايوه يا شيخ، أعد ما سمعتك. حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء. هات اليأس الذي حصل للرسل، الحكم جاءهم نصرنا. أحسنت. أيوة شيخ. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. أحسنت. خلاف الوعد مع الله والكذب. والحكم أعقبهم نفاقا. أحسنت صح، بس هذه تدخل في الظاهر، صح ولا لا؟ تدخل في الظاهر اللي هو حرف الباء. أيوة يا شيخ. لا راعي العقال الأخير، بس ارفع صوتك مرة. فأولئك إيش؟ في العذاب محضرون. أيوة. أيوة. أنهم محضرون في العذاب. يقولوا أما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون. كونهم وصفهم أنهم كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة، والحكم أنهم في العذاب محضرون. أظن تدربنا الكفاية ولا تبغى نزيد؟ لا مصمم. هات بداية سورة البقرة. هدى للمتقين، يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة. إذن الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك، هذا الوصف. الحكم على هدى من ربهم أولئك هم المفلحون. أحسنت، يكفي هذا. وأظننا وضحت لنا فكرة الإيماء والتنبيه. كل هذه الأوصاف والأحكام التي ذكرتموها داخلة في الإيماء والتنبيه. طيب، أحد له سؤال ولا واضحة؟ ممكن ترجعوا المصاحف. انتهى. لو نظرتم إلى السبورة أخذنا الإجماع، أخذنا النص الظاهر ودلالة الإيماء والتنبيه. خلاص الآن. نعم، أقوى من النص. هذا في خلاف بين الأصوليين. جماهير الأصوليين يرون أن الإجماع مقدم على النص، سواء في هذا الباب أو في غيره من الأبواب. وفي باب يسمونه باب ضخم جدا عندنا في أصول الفقه، لكننا ما بندرس لأنه ما هو في تخصصنا اليوم، اللي هو ترتيب الأدلة. فلما جاءوا يرتبون الأدلة عامة الأصوليين ذهبوا إلى أن الإجماع أقوى من النص لأن دلالته قطعية، أما النص ففيه يشوبه القطعي والظني. خلاص. ثم أن المسألة حاسمة انتهت، ولا يدخله لا يدخله لا التأويل ولا يدخله النسخ. هذا الإجماع. فلذلك قالوا الإجماع مقدم على النص. الإمام الشافعي في الرسالة وشيخ الإسلام ابن تيمية والشاطبي في الموافقات وجمع من أهل العلم يرون أن النص مقدم على الإجماع، لأن أصلا النص هو الأصل والإجماع تابع. ولذلك إذا تعارض النص مع الإجماع قدم النص، وهذا هو الصحيح. لكني أنا مشيت على ترتيب جمع الجوامع فقط، هذا الذي عملته. طيب، ننتقل الآن إلى الأدلة العقلية. تحتاج منك إلى دراسة عقلية، وأظن الأدلة العقلية لابد أن تكون حاصرة ولها نظام معين، وإلا كل سيخبط بجواب. لماذا شرعت الصلاة؟ أتاك بأي علة، لكن لما أقول له ما دليل علتك أوقفته عند حده، أوقفته وبدأ يدرس العلة. طيب، قد يأتي بأي دليل. يعني كثير من الفسقة والمجرمون والذين يريدون النقض على شريعتنا سيستخدمون هذا الأسلوب، يجيب لك أي دليل علة. فقلنا لا، عندك أدلة نقلية انتهينا منها، وعندك أدلة عقلية تستخدم فيها عقلك. الأدلة العقلية الأول السبر والتقسيم، فوق تحت المناسبة والإخالة. اقلب الصفحة إلى صفحة 12 الدوران، وتركت الباقي، تنقيح المناط والطرد والشبه، أشياء أخرى تركتها لأجل التخفيف. طيب،
ناتي في الأدلة العقلية إلى الدليل الأول السبر والتقسيم، ورحت كتبت لكم حوالي 6-7 سطور، ما أدري، أنا ودي تقرؤونها وتحاولون أنكم تفهموني ماذا فهمتم. اقرأوها أنتم ثم نحاول أننا جميعا نتقنها. طيب، خلاص انتهيتوا؟ فهمتوا شيء؟ اختار ولا باللي رفيده؟ اللي رفيده ها؟ ايوه، ايش فهمت؟ أصل قد تجتمع في الأصل عدة أوصاف. قد تجتمع في الأصل عدة أوصاف تحتمل أن تكون عللا. يجتمع في الأصل عدة أوصاف يحتمل أن تكون ماذا؟ عللا. طيب جيد، تفضل. طيب بعدها يأتي الأصولي أو الفقيه إيه؟ فيأتي بالدليل على تحديد بعض هذه الأوصاف وإلغاء بعضها. لا، ارجع اقرأ. لا، الكلام الأول صح، الكلام الثاني لا. ايش فهمت؟ الأصل قد يحتمل أكثر من وصف أو موجود فيه أكثر من وصف. يعني خلينا نقول 5 أوصاف. 5 أوصاف. إيش تسوي أنت؟ أنت الفقيه الأصولي إيش تسوي؟ أجد دليل أجد العلم، وأشوف إذا كان لها دليل تكون علم مستقل، لكن إذا ما كان لها دليل يعني عندي 4 أوصاف، أورد على واحد منها دليل وأترك الثلاثة. طب ضعنا كذا، أين الوصف؟ أين العلة؟ ضعنا. لو كانت بهذا الشكل الموضوع منتهي. أنت أنني أبحث عن الأوصاف الموجودة في الأصل، فطلع عندي 4. أجيب دليل ينقض الثلاثة وأبقي يبقى لها. أنت أقرب واحد، مع يعني العبارة ما هي دقيقة، لكنك أنت أقرب واحد، بل كلامك صواب، يعني ما فيها كلام. إيش يقول هو؟ يقول أنا أروح للأصل وراح أبحث إيش الأوصاف المحتمل أن تكون موجودة في هذا الأصل، فوجدت 4 أوصاف. بحثت عن خامس، بحثت حتى عجزت، ما وجدت خامس، ما في إلا هذه ال4 الأوصاف فقط. ثم أجي أدرس هذه الأدلة 4. خلاص، درست الدليل الأول فظهر لي أنه ضعيف بدليل، درست الوصف الأول فظهر لي أنه ضعيف بدليل فحذفته. ثم درست الثاني فظهر أنه ضعيف فحذفته. ثم درست الثالث فظهر لي أنه ضعيف فحذفته. فبقي لي الرابع، أكيد أنه هو العلة، ما أروح أدرسه. أنتم عكستم، قلتم لا أدرس الرابع وأثبته بالدليل. لا، ما تثبت الرابع بالدليل. الآن تنفي 3، أكيد الرابع هو العلة. وضحت الفكرة الآن؟ إذن نقول انظروا معي في الكتاب السبر أو في المذكرة السبر والتقسيم.
السبر والتقسيم هو حصر الأوصاف في الأصل اللي هو الأول، وإبطال بعضها بدليل فيتعين الباقي كعلة، صح ولا لا؟ مثل حرم الربا في البر ولا بد من علامة تضبط مجرى الحكم عن موقعه، ولا علة إلا رحت ندرس البر. لماذا ربا الفضل والنسيئة في البر؟ فوجدت أنه يحتمل لكونه طعاما يعني الطعم، ويحتمل أنه كيل، ويحتمل أنه قوت يقتات عليه الناس ويعيشون عليه، واحتمل أيضا ضبط كونه مالا. خلاص، يا طعم يا كيل يا قوت يا مال. روح تدرس الأربعة هذه، لو استطعت أن أنفي هذا وهذا وهذا أكيد هذا، وهذا اللي قاله الشافعية، صح ولا لا؟ ولو استطعت أن أنفي هذا وهذا وهذا يكون هذا، صح ولا لا؟ فأنت انف ثلاثة وبق واحد. لكن السؤال، هل تستطيع أن تأتي بمثال خامس؟ إن استطعت أن تأتي بمثال خامس أنت ما صبرت، أنت ما درست. لا بد أن تكون هذه الأوصاف الأربعة حاصرة لا يوجد غيرها، وقد بحثت وبحثت وبحثت فلم أجد، حتى لو وصف ما هو مؤثر ما وجدت أبدا. مثل الادخار، يمكن واحد يأتي فيضيف الادخار، صح ولا لا؟ ثم أقوم أعمل دراسة فألغي أربعة وأبقي الخامس، أو ألغي هذه الأربعة وأبقي هذا. فالشافعية ماذا صنعوا؟ انظر معي، قلت فيبطل ثلاثة ويبقى الرابع هو العلة ولا مناص، وهي الكيل إن كان حنبليا أو حنفيا، أو إلا الطعام إن كان شافعيا. ماذا صنع الشافعية؟ نفوا الكيل والقوت والمال وأبقى الطعم، أو إلا القوت إن كان مالكيا. ماذا صنع المالكية؟ نفوا المال والكيل والطعم وأبقى ليش؟ القوت والادخار. خلاص، هذه طريقة المذاهب. فيتعين للتعليل. إذن أنا لم أبحث علتي في ذاتها، إنما نفيت بقية العلل وأبطلتها. طيب كيف أبطلها؟ كيف أستطيع أن أبطل هذه العلل؟ لأن العلل هنا ليست شرعية، انتبهوا معي. هل العلل هذه شرعية؟ هل المال كونه شرع؟ ما هو صحيح. علل حقيقية محسوسة، كونه طعام حقيقية، كونه كيل يكال في حقيقية، كونه قوت حقيقي، ادخار حقيقي. فأنا أنفي هذه العلل. كيف أنفيها؟ كيف أنفي هذه العلل؟ الجواب، قلت ويلحق الأرز والذرة ونحو ذلك بالبر بجامع الكيل، ويقيم الدليل على بطلان ما أبطله، إما بانتقاضه انتقاضا مؤثرا. إيش معنى انتقاضه؟ أن آتي بصورة من الصور تنقضه، مثل التفاح مثلا فانقض الطعم، وهكذا. أو ومن أدلة الإبطال كون الوصف طرديا، فمثلا أقول الطول والقصر. مثلا أعطيكم مثال، إلحاق العبد بالأمة في تنصيف العذاب في حد الزنا، كونه مثلا أبيض أو أسود، هل هذه علة مؤثرة في الحكم؟ هذه علة طردية. خلاص، وهكذا. أو القصر والطول، فهذه علل غير مؤثرة، هذه اسمها العلل الطردية غير المؤثرة، ليست مؤثرة في الحكم. أو بعدم مناسبته. إيش عدم المناسبة؟ شوفها تحت عندك، سندرسها إن شاء الله تعالى. طيب نختم بالواجب، والواجب هذا تحلون أنتم الآن. استخدم قبل أن أكمل السبر والتقسيم. السبر يعني الدراسة، تسبره تدرسه، والتقسيم تقسمه. وأنا أمامكم قسمت 1 2 3 4 5. فما الذي حصل؟ قدم السبر على التقسيم، بينما في الواقع من يجي يكمل التقسيم قبل السبر. أول شيء قسمت طعم كيل قوت مال ادخار، ثم سبرتها يعني فحصتها درستها فأخرجت 4 وابقيت 1. هذه طريقة السبر والتقسيم، خذوها في الحضارة الغربية. استخدم السبر، لأني أبغى أسهل عليكم تتضح صورة السبر والتقسيم. استخدم السبر والتقسيم في موقفنا نحن المسلمين من الحضارة الغربية. فموقف المسلم من الحضارة الغربية في 4 أقسام لا خامس لها.
حصرا عقليا لا شك فيه من حيث الضرر والنفع، من حيث الضرر والنفع. اذكروا الأربعة. وهل هناك قسم خامس؟ سجلوا يلا. خلصت؟ هتخلص؟ جيد، في مجموعة. طيب شيخ يحيى، عطنا الأول. ضارة ضررا محضا. ضارة ضررا محضا. الثاني يعني ايش معنى محضا؟ يعني صافي 100% ضارة ضرر محض ما فيها خير يا شيخ فهد. نافعة نفعا محضا، صح ولا لا؟ صار كم عندي؟ 2. هذا الحكم. فيها نفع وضرر. فيها نفع وضرر. خلاص؟ لا نفع فيها ولا ضرر. صار عندي كم وحدة؟ 4. الأولى ضارة ضررا محضا، الثانية نافعة نفعا محضا يعني 100%، الثالثة فيها ضرر وفيها نفع، الرابعة لا ضرر فيها ولا نفع. خلاص؟ طيب تقسيم خامس. يعني فيها ضرر ونفع موجود، صح ولا لا؟ ما ذكرناه ولا ما ذكرناه؟ ذكرناه. كون الضرر أكثر ولا النفع أكثر هذه قضية نسبية، أنا ما أتدخل فيها. أنا أقول هي فيها نفع وضرر غيره. خلي الحكم، ما نبغى الحكم، نبغى الأوصاف. إما أنها ضارة ضررا محضا، أو نافعة نفعا محضا، أو ضارة ونافعة، أو لا نافعة ولا ضارة. خلاص؟ أيوة. خلاص لا خامسة لها. إذن نريح أنفسنا ونقول لا خامسة لهذا. هذا هو التقسيم الحاصر. لكن لو قسمت مثلا، خلوني أقول لكم، لو أننا قسمنا إلى أو حصرنا الأوصاف الموجودة في الأصل فوجدنا 4 ولا اجتهدنا في البحث، ثم نفينا 3 وقلنا الرابع يتعين هو العلة، جانا واحد ثاني وطلع لنا وصفين العلة فيها، إذن خلل عندنا في الحصر. وضحت الفكرة؟ لا بد أن يكون تقسيمي حاصرا مثل ما فعلنا الآن في الحضارة الغربية. واضح المسألة؟ ثم تبدأ أنت تبحث وتدرس وترجح أننا نأخذ ما نفع ونترك ما إيش؟ ما ضر، وهو التقسيم الثالث. طيب فقلت أنا فنجد 3 منها باطلة بلا شك. إيش 3 الباطلة؟ الضارة ضررا محضا هذه باطلة، صح ولا لا؟ والنافعة نفعا محضا هذه باطلة. لا نفع فيها ولا ضرر هذه ايش؟ باطلة. فيها نفع وضرر هذا هو الصحيح. إذن ماذا صنعت؟ نفيت 3، أكيد الرابع هو الصحيح. لا ما أعلل على الرابع، لا، لو عللت تخريج مناط. إيه أعلل مثلا أقول ضارة ضررا محضا ما هو صحيح، هذه السيارات وهذه الأجهزة وهذه، صح ولا لا؟ نافعة نفع ما هو صحيح، عندهم كفر وعندهم تحلل أخلاقي. لا نفع فيها ولا ضرر ما هو صحيح، ما هم قادوا العالم. فيبقى إذن عندي على كل واحدة دليل. انتفت 3 أكيد الرابع هو ليش؟ هذا هو طريقة السبر والتقسيم. أقف هنا ونكمل بعد صلاة العصر.